السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انقطعنا عنكم في المرة الماضية بسبب بعض الانشغالات. في هذا المقطع من مصارع الملوك سنتحدث عن أمير للمؤمنين لم يكن أميرا للمؤمنين، هو تسمى بذلك وسماه أنصاره بذلك. هناك مثل عربي شهير يقول: قطعت جهيزة قول كل خطيب. جهيزة هذه يقال عنها أنها كانت أحمق نساء العرب، وهي كانت جارية اشتراها رجل من بني شيبان، وليس من شيبان ذهل بن شيبان، وإنما هؤلاء أبناء عمومة لهم كلهم من بكر بن وائل. هذه المرأة كانت حمقاء، يعني الحمق في تعريف العرب هو أن لا تحسن أن تضع الأشياء في مواضعها، وهذه المرأة كانت تقول الكلام في غير موضعه دائما، يعني كانت تحكي كلام دج مثل ما نقول في العربي. حتى أنه مرة اقتتلت قبيلتان من قبائل العرب، هم بنو شيبان وقوم آخرون، وقتل رجل رجلا، وكانت أن تحصل مقتلة عظيمة، فاجتمعت قبائل العرب لحلها، وقام كل خطيب من خطباء العرب يلقي خطبة للصلح ويحث على المسامحة والعفو وغير ذلك. إلى أن دخلت عليهم هذه المرأة وهي جهيزة وقالت لهم: لا تتعبوا أنفسكم، إن أهل المقتول قد ظفروا في القاتل وقتلوا. فقالوا: قطعت جهيزة قول كل خطيب. ويقولون أيضا: أحمق من جهيزة. جهيزة هذه عاشت في عصر بني أمية، وبالأخص في الفترة التي كان فيها عبد الملك بن مروان والوليد بن عبد الملك خلفاء للمسلمين، وكان الحجاج يحكم العراق. هذه المرأة التي اسمها جهيزة تقول أنها مرة رأت في حلمها أن نارا خرجت من حجرها وكانت حاملا، فقالت: لعلني ألد بولد يعني شجاع أو قلبه قاس أو يشعل حربا أو غير ذلك. وفعلا في يوم النحر ولدت ولدا فسمته شبيب بن يزيد الشيباني. شبيب هذا اتبع في طائفة من الخوارج تسمى الطائفة الصفرية الحرورية. هؤلاء الطائفة الصفرية كانوا يكفرون الناس بصغار الذنوب، ما عندهم يعني ذنوب معفو عنها، كل الذنوب مكفرة، فأي ذنب مهما كان صغيرا كان يرون صاحبه كافرا. وكان زعيم هذه الطائفة اسمه صالح بن مسرح، حتى أن الحجاج وغيرهم من قادة المسلمين أرادوا أن يتبعوهم، ولكنهم كانوا قلة، يعني كانوا لا يجاوزون المئات، فتركوهم. إلى أن حج مرة عبد الملك بن مروان، وكان يحج هذا الرجل الذي هو صالح بن مسرح ومعه طائفة من الخوارج، كان منهم قعنب وكان منهم البطين وكان منهم يزيد شبيب هذا. فأراد شبيب أن يفتك بعبد الملك، وكان شجاعا، لكن قومه منعوه، قالوا: نحن قلة وهؤلاء يعني هذا خليفة ومعه حراسة وغير ذلك، فمنعوه. ولما رجع عبد الملك إلى الشام تناهى إلى سمعه هذا الخبر، فكتب إلى الحجاج بن يوسف أن يتتبع هؤلاء القوم. فلما عرفوا أن الحجاج يتتبعهم ذهبوا، كانوا في العراق، كان مقرهم في العراق، ومعظم طوائف الخوارج خرجوا من هذه المنطقة. في نفس الفترة كان هناك أيضا طائفة أخرى من الخوارج يقودهم قطري بن الفجاعة، وهو أحد أشهر قادة الخوارج، وتتبعه المهلب ابن أبي صفرة القائد العربي الشجاع، تتبعه 19 عاما حتى قتله وقضى على فتنته. في هذه الفترة أيضا كان شبيب بن يزيد يتحصن في نصيبين، أو صالح بن مسرح هذا كان يتحصن في نصيبين. نصيبين هي مدينة القامشلي اليوم، أو لها جزء من الجانب التركي بنفس الاسم. فأغارت عليهم خير الحجاج، لكن صالح بن مسرح وجماعته كانوا لا يزيدون على 100، هاجموا جيش الحجاج وكان يفوق 1000، فقتلوهم شر قتلة، قتلوا قائد الجيش أيضا. الحجاج يعني كان يعتبر الموضوع أنهم مجموعة صغيرة، فما أرسل لهم إلا 1000 من المقاتلة، ولكن يعني بعد ذلك استعظم أمرهم، كانوا شجعان، كانوا شياطين. فاهتم بشأنهم من محمد بن مروان شقيق عبد الملك، وكان واليا على العراق على البصرة، فأرسل لهم الحارث بن عميرة ثم الحارث بن جعونة، وكان كلما أرسل لهم قائدا قتلوه، وهم قلة يعني، وكانوا في أحسن أحوالهم لا يزيدون عن 200. مرة يخرج 70 منهم فيقتلوا ما شاءوا أن يقتلوا من جيش الحجاج،
وكان مرة يرسل له 3000 ومرة 4000. وكان هؤلاء الخوارج بالمناسبة نظرتهم في الصحابة كانوا يكبرون أبا بكر وعمر ويعظمونهم، بينما كانوا يشتمون عثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. بعد ذلك أرسل لهم الحجاج جيشا كبيرا فيه 7000 مقاتل. في هذه الموقعة قتل صالح بن مسرح أمير الجيش، وقتل عدد كبير من الخوارج منهم ربما 70 رجلا، وهرب يزيد مع 30 من جيشه، هربوا باتجاه بلاد فارس اتجاه أصفهان. وهناك أعادوا تجميع جيشهم، وكان جيشهم يعني في أحسن أحواله لا يزيد عن 110. فولوا شبيبا هذا قيادة أمرهم، ولقب نفسه بأمير المؤمنين، أمير المؤمنين شبيب. كان أمير المؤمنين والمؤمنون عنده هم فقط 100 والبقية كلهم كفار، يعني كل الذين كانوا في الجزيرة العربية والعراق والشام كلهم كفار، والمؤمنون كلهم فقط هؤلاء 100. حتى الجماعة الأخرى من الخوارج الذي كان يقودهم قطري بن الفجاء كانوا لا يرون إسلامهم، يعني الخوارج كانوا يكفرون بعضهم. هذه مشكلة الخوارج، يعني عندما يبدأون بالتشدد في الأحكام لا يستطيعون التوقف بعد ذلك. بالمناسبة هذه النقطة التي استغلها المهلب بن أبي صفرة للقضاء على قطري بن الفجاء. المهلب بن أبي صفرة عرف أن القضاء على الخوارج بالقوة العسكرية أمر يعني غير ممكن، هم قلة قليلة لكن يستطيعون أن يواجهوا زحفا كبيرا، كانوا يعني شجعان جدا في الحرب. كان المهلب بن أبي صفرة يعتمد على الإيقاع بينهم في هذه الفتاوى، يعني كان يشق صفوفهم بأن يخترع لهم قضايا أو فتاوى افتراضية حتى يتشددوا أكثر ويفترقوا. فمرة من المرات كان عند الخوارج رجل يعني متخصص كان يصنع السهام المسمومة التي يرمى بها جيش المهلب، كما ذكر اللواء محمود الشيخ خطاب في كتابه قارة فتح إيران. فكان يعني هذا في الليل يصنع لهم السهام المسمومة، وكان جيش الخوارج يبدأون برمي المسلمين في الليل بهذه السهام، وما أصاب رجلا سهما إلا قتل، ولم يستطيعوا أن يجدوا حلا لهذا الرجل. فما الذي فعله المهلب؟ وضع 1000 دينار في كيس ووضع معها كتابا، وأرسل رجلا خفية إلى جيش المهلب لكي يرمي هذه 1000 دينار بين الجيش ومعها الكتاب. وكان هذا الكتاب يعني في محتواه يقول: شكرا لك على صناعتك هذه السهام المسمومة لنا، لقد أفادتنا كثيرا وتصلنا باستمرار، وإننا نستخدمها ونحدث في الخوارج مقتلة عظيمة بفضلها، وهذه 1000 دينار جزاء لك على صناعتها. فجاء قطري بن الفجاء بهذا الرجل الذي يصنع السهام وقتله. فانشق الخوارج، قالوا: لماذا قتلته وأنت لم تتحقق؟ وهو يقول: لا، هو أحدث فتنة. وهكذا كان دائما يعني المهلب يرسل رجلا نصرانيا مثلا وقال له: اذهب إلى قطري بن الفجاء واسجد له. فذهب وسجد له، فأراد أحد الحرس أن يقتله، فقال له قطري: دعه فإنهم يسجدون للصليب. قال: ولكنه اتخذك طاغوتا يعني يعبد من دون الله. قال: يا أخي دعه، فقتل النصراني. وعندها انقسم جيش قطري، خرج عليه أكثر من 70% من جنده وانشقوا وصاروا أيضا يتفرقون هكذا حتى استطاع أن يستفرد بهم في كرمان ويقتلهم. المهم حديثنا اليوم عن شبيب بن يزيد. شبيب هذا حين أصبح أميرا للمؤمنين الخوارج كان يتبعه جيش الحجاج، وكان يسير أمامهم على الخيل المسرعة، ولكنه كان ينام، كان يعني يغزو طول الليل والنهار وينام على خيله، فكان يكبو وهم يعني يلحقونه، وبعد قليل يكر ويعود عليهم على مقدمتهم فيقتل منهم ما شاء ثم يهرب، ثم يلحقونه ثم ينام في طريقه. حتى أنه مرة كان في المدائن، في أحد الحصون في المدائن، أحد حصون كسرى سابقا، كان متترسا فيه، وكان له عين يراقب الطريق، فقال له: إني أرى خيلا قادمة من بعيد، إنها خيل عبد الملك بن مروان. وكان شبيب يصنع شواء، فقال للذي يصنع الشواء: أنضجه جيدا حتى أكله. فكان ينضجه يتسلى في إنضاجه، وشبيب أكله ثم قام وتوضأ وصلى بالناس صلاة مطولة يقولون أنه قرأ فيها يعني من السور الطوال، والجيش القادم كان على بعد أمتار يعني بما يراه العين. وفي هذه المعركة كان الحجاج قد أوكل الكوفة إلى عمرو بن المغيرة بن شعبة، وخرج بنفسه إلى البصرة، يعني هرب لما سمع أن شبيب صار في المدائن. ولما فرغ شبيب من صلاته قال: إلي بعمود حديد. قالوا له: ألا تريد سيفك ورمحك؟ قال: لا، آتوني بعمود حديد. قالوا: لكنه جيش كبير. قال: أعطوني عمود حديد.
فحمل عمود حديد وخرج من باب الحصن، وظل كر بنفسه، يعني قالوا لم يتبعه أي فارس، كر بنفسه على مقدمة الجيش، وكان قائد الجيش في المقدمة، فكر عليه وضربه بعمود الحديد على رأسه فصرعه. وكان هناك مدد قادم لهذا الجيش أيضا، فتوجه إليهم وهو يحمل عمود الحديد هذا، وتوجه إلى قائدهم فضربه على رأسه فصرعه، وحين يصرعه يتفرق الجيش. وهكذا حتى وصل، تسابق هو وعبد الملك لما سمع بالحجاج أن شبيبا قتل قائدي الحملة، رجع من البصرة إلى الكوفة، فتسابق هو وشبيب حتى وصل شبيب قبله إلى الكوفة ودخلها. وكانت زوجة شبيب امرأة من أشد نساء العرب قوة وسطوة، وكان اسمها غزالة، وكانت قد أقسمت أن تصلي في جامع الكوفة الذي يصلي فيه الحجاج، وأن تقرأ فيه في البقرة وآل عمران، وأن تخطب على منبر الحجاج. فتسابق شبيب ومن معه، وكانوا 7 رجال، وغزالة وكان معها 4 رجال، تسابقوا على الكوفة، فدخل شبيب الكوفة قبل الحجاج، وتوجه إلى دار الإمارة وهو يحمل عمود حديده هذا، وذهب إلى باب الإمارة وضرب باب الإمارة بعمود الحديد ففتحه، وأثر فيه أثرا كبيرا، ظل بعد ذلك قرونا، وكان يقال هذه ضربة يزيد. وتوجهت غزالة إلى مسجد الكوفة، فدخلت المسجد وجلست على المنبر، وصارت تخطب وتتهكم على بني أمية وتشتم بالحجاج، وقامت وصلت بمن معها من الرجال وهي امرأة، وطبعا هذا لا يجوز، فصلت وقرأت بالبقرة وآل عمران في ركعتين. عبد الرحمن بن الأشعث أحد ألد أعداء الحجاج والخارجين عليه، والذي كان قد استقل بخراسان، حين سمع ما فعلته فارسة الخوارج غزالة بالحجاج بن يوسف في 4 رجال فقط، وحققت وعدها ونذرها، ودخلت مسجد الكوفة وصلت فيه، وخطبت على منبر الحجاج وشتمت بني أمية. قال الأبيات المشهورة: أسد علي وفي الحروب نعامة، فرغاء تنفر من صفير الصافر، هلا برزت إلى غزالة في الوغى، أم كان قلبك في جناحي طائر. وكان هناك أحد الشعراء من أنصار شبيب مرة قال يقسم الخلافة بين بني أمية وبينهم قائلا: فإن يك منكم كان مروان وابنه وعمر، ومنكم هاشم وحبيب، فمنا حسين والبطين وقعنب، ومنا أمير المؤمنين شبيب. يقصد مروان بن الحكم وعمرو بن العاص وعبد الملك بن مروان. وفي إحدى حملات الحجاج على شبيب قبض على هذا الشاعر، وجيء به إلى الوليد بن عبد الملك، فقال له: أنت القائل ومنا أمير المؤمنين شبيب. قال: سامحك الله يا أمير المؤمنين، ما كان لي أن أقول ذلك، بل قلت مخاطبا إياك: ومنا أمير المؤمنين شبيب، أي يا أمير المؤمنين منا شبيب. وهذا من باب حسن التخلص، فضحك الوليد وعفى عنه. وهكذا يعني الحجاج أخذ هذا الموضوع موضوع تحدي، وصار يكثر من الجيوش هو ومحمد بن مروان على العراق، ويرسلونها ويسيرونها لحرب شبيب. وشبيب بهذه الفروسية وهذه الرجولة، حتى كانت الوقعة الأخيرة التي غزا فيها الحجاج شبيب وشرد جيشه، لكن شبيب لم يقتل ولم يستطع أن ينتصر عليه، وكان يعني جيش الحجاج أكثر من 12,000. وكان شبيب قد عقد جسرا على نهر دجلة، وكان جيشه يعبر فوق هذا الجسر. وجيش الحجاج حينما لم يستطع أن يقتل شبيبا قاموا بخلخلة الجسر، فنفرت فرس شبيب فسقط في الماء. وحين سقط في الماء جعل ماء دجلة يأخذه ويأتي به، والفرس تعلو به وتطفو، وهو يقول: ذلك تقدير العزيز العليم، ذلك تقدير العزيز العليم، إلى أن مات. وحين بدأت الخوارج تصيح: مات أمير المؤمنين، مات أمير المؤمنين، عرف جيش الحجاج أن شبيبا قد قتل، وأخذوا جثة شبيب. وهناك طبعا خرافات كثيرة وروايات الله أعلم مدى صحتها، يقولون أنهم شقوا جسد شبيب وأخرجوا قلبه، يريدون أن يروا ما قلب هذا الرجل، فيقولون أنه وجدوه كأنه صخرة مجتمعة، ورموه على الأرض فارتفع بمقدار قامة الإنسان، يعني طج مثل الطابة، ضربوه فارتفع بمقدار قامة الإنسان لصلابته وقوته.
وحين أخبرت جهيزة، وجهيزة أمه، حين أخبرت بمقتل ابنها غرقا قالت ما كان له أن يموت إلا غرقا. قيل ولم؟ قالت لأنني رأيت نارا خرجت من حجري حينما ولدت به وعرفت أن النار لا يطفئها إلا الماء. فهكذا مات أمير المؤمنين أمير الخوارج شبيب بن يزيد الشيباني، حتى أن ابن كثير يقول كان الناس في البصرة والكوفة لا يشكون أن شبيبا سيصل إلى الخلافة، وكان أقدر عليها لولا أن أهلكه الله بما أهلكه به من مصيبة الغرق. كان الخوارج حقيقة فرسان يعني، وما زالوا وهم مستمرون في كل عصر، يكون عددهم قليل جدا ويتشبثون بآرائهم ويدافعون عن مواقفهم، ويعني يزايدون على بعضهم في التكفير والتشدد في أمور الناس، وفي الحرب يثبتون لا يمكن حربهم بالسلاح إلا أن يقهرهم الله تعالى ويغرقهم ويفنيهم. فلذلك هؤلاء لا يمكن حربهم إلا بالخدعة والمكر وتشتيت شملهم، كما قدر لهم المهلب بن أبي صفرة الذي استطاع أن يفنيهم وأن يقضي عليهم وأن يشتت شملهم بالخدع. كان يسألهم أسئلة تجعلهم يعني يزايدون على بعضهم في التشدد فيها وتكفير بعضهم الآخر، حتى استطاع أن يفرقهم ويقضي عليهم. وإلى أن نلتقي في مقطع آخر من مصارع الملوك، أستودعكم الله تعالى الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.